ممكن نعدي معالي الوزيره بعد اذنكم. شباب ممكن نعدي معالي الوزيره بعد اذنكم. الشباب دول يعني هم مستقبل مصر، وأنتم القادم وأنتم الحاضر أيضا. أنتم تمثلوا 40% من المواطنين المصريين، من الشعب المصري بالكامل. عليكم مهام جسام وعليكم مسؤولية كبيرة في ممارسة العملية الديمقراطية، في الإدلاء بما يعجبكم وما لا يعجبكم، ولكن إيجابية مواطن. أنا عايزة يعني المواقع التواصل الاجتماعي ومواقع المشاركة بالرأي مواقع جيدة جدا، وأنا بشوفه نشيط عليها جدا. أتمنى أنه يكون نشيط في الحياة العملية وفي ممارسة كل ما هو صالح لحقهم كمواطن في العملية الانتخابية أيضا، ما يكونش بس على المواقع لكن يكون بالعملي في اللجان وفي التمثيل وفي الترشح وفي جميع ممارساته في المشاركة في العمل العام.